تخيلي انك نايمه في امان الله وفجاه تصحي في صوت غريب. ايه؟ جوزك بيشخر. خير ان شاء الله. في حد لو بيجيلي حد بيشتكي لي انه بيشخر بطلب منه الاول انه يروح لدكتور انف واذن عشان يتاكد ان مفيش فانكشنال بروبلم، يعني ما عندوش مشكله لازم يتعالج منها. طب لو ما عندوش مشكله انا اقدر اعالجه بالفوتونا ليزر. نقدر نعمل بالفوتونا ليزر نمنع الشخير. بنعمل جلسه كل شهر لمده 3 جلسات وبيروح الشخير.